السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم حضرت معكم وصفه جديده بزاف. معروفه جدا، هي تشيز كيك نيويورك. تشيز كيك المخبوزه الاصليه بطريقه سهله بزاف، وغادي نبسط لكم الامور باش تجيكم سهله، يعني ما تخلعكمش انها كطيب في الفران وكتاخذ وقت، لا. سهله بزاف ومقادير بسيطه. تبعوا معايا طريقه التحضير والمقادير. هنا بالنسبه الطبقه الاولى، غادي ناخذوا البسكوي، اي بسكوي عندكم، 200 غرام ديال البسكوي. غادي نطحنوها مزيان حتى تولي نعشك البودر. غادي نطحنوها، من بعد غادي نزيدوا ليها 60 غرام ديال الزبده المذابه، تقريبا 2 معالق ديال الزبده. غادي ندوبوها ونضيفوهم لها نضيفوهم على البسكوي اللي عندنا. هنا بعد ما طحناه غادي نضيفوا له هذاك الزبده تدريجيا، وغادي نشوفوا السمك ديال، هي 200 غرام كتكفاه 60 غرام ديال الزبده. يعني العبار هو هذا، 200 غرام مع 60 غرام ديال الزبده، تقريبا 2 معالق كبار ديال الزبده. كتذوبوهم وكتشوفوا البسكوي واش تجمع لكم ولا ما تجمعش، يعني ما خصوش يتجمع، ولكن هذيك الزبده كلها تلبس هذاك البسكوي، باش منين نجيو نفرشوه في هذاك المول اللي عندنا غادي يتفرش لينا وغادي يثبت لينا على القاعده في المول. غادي ناخذوا اي مول غادي تستعملوا، من الاحسن هذاك اللي كيتحل ويتسد، باش منين نجبدوا التشيز كيك نحلوه بسهوله يتجبد لينا. غادي نوضعوا فيه هذيك الطبقه ديال البسكوي اللي خلطناه مع الزبده، وغادي نسرحوه في هذاك المول. غادي نسرحوه مزيان، غادي نضغطوا عليه مزيان باش يتسرح لينا. غادي نجيبوا كاس ولا اي حاجه عندنا ونسرحوا به هذاك، نضغطوا على هذاك البسكوي باش هكا يلصق لينا في مزيان ويثبت لينا. غادي نحاولوا نسرحوه كامل، نبقاو نضغطوا عليه مزيان حتى يتسرح لينا مزيان وحتى يتماسك لينا في القاعده. انا حاولت مازال نثبتو بايديا، يعني هذوك الجوانب ما وصلش ليهم القاعد ديال الكاس، فحاولت نثبتو بايديا. غادي ندخلو الفران يتحمر لينا غير من الجوانب، يعني غير هذيك الزبده تشد مع هذاك البسكوي، وغادي نخرجو بسرعه. هنا بعد ما تحمر لينا مزيان غادي نخليوه على جنب. وهنا غادي ندوزو للطبقه اللي كتجي من فوق البسكوي، الطبقه ديال الجبن. انا وريتكم اشنو استعملت، يعني جبن كيري، يعني تقدر تستعملوا مسكاربون، جبنه المسكاربون، فيلادلفيا، اي جبن عندكم. انا هنا اللي استعملت هو جبن كيري. غادي ناخذوا 300 غرام ديال الجبن او 250 تقريبا. انا استعملت 300 غرام ديال الجبن. تقدروا حتى تاخذوا هذاك الجبن ديال كيري العادي، انا نوعت هنا، كاينين 2 انواع ديال الجبن كيري فاستعملتهم. يعني عندي 300 غرام ديال الجبن. غادي نطلعوا مزيان، غادي نحركوا مزيان، غادي نخليهم يتجانسوا مع بعضياتهم، وغادي نضيف ليه باقي المكونات اللي عندي. وبعد ما طربت هذاك الجبن مع بعضياته، خديت 200 غرام ديال ياغورت طبيعي، يعني يكون كريمي، يعني اي ياغورت عندكم تقدروا تستعملوه، ما كاين حتى شي مشكل. كاينين عده انواع ديال الياغورت. وغادي ندخلوه مع بعضياته. غادي ناخذوا السكر حتى هو، انايا صراحه درت 2 معالق كبار ديال السكر، تقريبا 60 غرام ديال السكر، يعني ربع كوب ديال السكر. تقدروا تستعملوا، تقدروا تقللوا الكميه، تزيدوا الكميه، كيبقى على حسابكم. انا حاولت ما نكثرش الكميه ديال السكر باش نبقى نتبنن هذاك الكريم، هذاك الجبن الكريمي يبقى المذاق ديالو باين وواضح في التشيز كيك، يعني ما يغطيش عليه، ما تغطيش عليه الحلاوه بزاف. فحاولت نطلع كل شيء مع بعضياته، يعني نرجع نطرب كل شيء مع بعضياته، يندمج، يدخل لنا هذاك السكر في بعضياته.
وغادي نضيف القشده الطريه، 140 غرام ديال القشده الطريه، علبه كامله ديال القشده الطريه خديتها، حتى هي فيها السكر، يعني ما غاديش نحتاج نضيف كميه كبيره ديال السكر. كل حاجه فيها السكر، يعني الياغورت فيه السكر، هاد الكريمه فيها السكر، يعني ما تكثروش السكر باش ما يجيش لكم حلو بزاف. عندي قشور ديال حامضه كامل، غادي نحكو الحامضه، يعني غناخذ القشور ديالها وغادي ناخذ حتى العصير ديالها. صراحه هاد التشيز كيك عنده تقدر تنسميه باي حاجه بغيتي، بالكراميل، بالشوكولا، اللي بغيتي، اي نكهه كتعجبك نسميه بها. صراحه جميع النكهات كيجيو زوينين وكيجيو لذاذ، حتى ديال الشوكولا كيجي رائع جدا. شي مره غادي نجربه معكم ان شاء الله. هنايا استعملت 2 معالق ديال النشا، تقدروا تستعملوا اي حاجه، يعني اللي بغيتوا تستعملوا الكاكاو تقدروا ديروا الكاكاو وتضيفوا الشوكولا حتى هو كيجي بنين بزاف. هنا غادي ناخذ 3 ديال البيضات كاملين، يعني بالصفر والبيض البيض. كاين اللي كيستعمل غير الصفر ديال البيض، لا انا خديت البيضات كاملين. غادي نطربهم غير شويه، ماشي نطربهم، غادي غير نحركهم مع بعضياتهم، يعني غير هذاك يتخلطوا لينا بسهوله من نضيفوهم الكريمه اللي عندي. نحاولوا ما ندخلوش هذاك الهواء فيهم باش ما يطلعش لينا، يعني البيض كل ما طربتيه اكثر كل ما دخل فيه الهواء وكيجينا تشيز كيك منفوخ. حنا لا بغيناش يتنفخ لينا وبغيناش يتشقق لينا. غادي نضيفوا على هذيك الكريمه، يعني ما نضربوش بالباتور باش ما يدخلش ما يدخلش لنا الهواء فيه، يعني غادي بحال هكا بسهوله غادي غير نطربوه شويه وندخلوه. غادي ندخلوه في هذيك الكريمه حتى يندمج لينا كامل مع ديك الكريمه، ما يبقاش باين نهائيا. حنا ما بغيناش التشيز كيك يتنفخ، يعني الا تنفخ لينا غادي يتشقق بزاف في الفران، لا حنا ما بغيناش يتشقق. بغينا هذاك التشيز كيك الاصلي اللي كنذوقوا في المحلات واللي كنشوفوا في الصور. بغينا هذاك التشيز كيك، يعني الا تشقق راه كيتعتبر هو تيبقى مزيان ما عنده حتى شي اشكال، يعني ما كيتاثرش عليه، غير في المنظر راه كيجي مشقق. غادي ندخلو هذاك البيض اللي درنا هنا صافي. بعد ما اندمجت لينا غادي نضيفوها للبسكوي. هنا هذاك اللي استعملت ديال البسكوي، هذاك المول اللي استعملت ديال البسكوي لبستو الالومنيوم، حيت غادي نديرو فوق البان ماغي الماء، يعني مبغيتش الماء يدخل لي لهذاك البسكوي. غادي نضيف هذيك الطبقه اللي درت ديال الجبن على البسكوي. غادي نضيفو كامله. من بعد غادي نكون سبق لي سخنت الفران على درجه حراره 160 ومن الفوق ومن التحت، وغادي نديرو في الطاوه وغادي نكب عليه الماء سخون. نحاولوا نضربوا هذاك البسكوي باش يتقاد لينا السطح ديال الكريمه. باش غادي نعرفوه طاب غادي ناخذوا غادي يبان لينا تماما نشف من الفوق ومن الجوانب بداو كيتحمروا. انا استعملت موس جربته في الجانب، يعني شفتوا واش طلع لي الموس ناشف، راه هو وجد. ومن بعد تخليوه في الفران، طفوا عليه الفران وتخليوه حتى يبرد تماما الفران. وهو التشيز كيك ديالنا وجد. تقدروا تزينوه باي حاجه، انا زينته هنايا بصلصه ديال الفريز. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه، وشكرا على المشاهده.